السلامة، مرحبا. شكون معايا؟ مواطن عسو، مرحبا بك. إبرة والخيط، أم سناء، مرحبا بك. عرض موفق، يعطيك الصحة. السلامة، مرحبا بكم كاع. وين مرحبا بكم، يعطيكم الصحة اللي دخل déjà عندي ودار لي البصمة العجيبة. أزول مرة في اللوان. مرحبا بكم كاع. نتسناو تدخلوا، ان شاء الله تدخلوا اليوم. السلامة، مرحبا بك. السلامة. Yes, it is. Yes, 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 yes. سنا ندير okay هكذا خير. اثن وقوري ويجي يوجد غرون زين. مرحبا بكم كاع. سلامة. اسمه مواطن عسو. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مساء الخير، مساء الخير. مرحبا بك مواطن عسو، مرحبا بك. مرحبا اللي دخل دوكا، مرحبا بكم. ما تنسونيش البصمة please، البصمة وال partage باش يدخلوا الاخرين. وصحيت، مشكورين، جزاكم الله خير. إبرة والخيط، أم سناء، مرحبا بك. لا سلامة. عرض موفق، يعطيكم صحة، شكرا. okay، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، اللهم آمين. السلامة، مرحبا بكم. مولد النبوي الشريف، عيدكم سعيد، عيد سعيد للجميع. مرحبا بالجميع، مرحبا بكم. Okay, 1, 2, 3, 4. That's it. That's it. Let's see. Okay, next. هلا، مرحبا بك. السلامة، السلامة. Okay. مهم. مرحبا بكم، أنا في انتظار. Okay. أوه. Okay، السلامة. شكون معايا؟ جمعة مباركة عليكم علينا. مباركة. No، سبحان الله. السلامة. ميمي الجيريان، السلام عليكم، حفل موفق ان شاء الله. مرحبا بك ميمي، مرحبا بك. جمعة طيبة مباركة للجميع. ميمي يعطيك الصحة ميمي، شكرا على ال like، على ال like، يعطيك الصحة، ترحب بك الجنة. صحي تعطيك الصحة. وانتي حطيتي واسمو كتبتي، اما الاخرين يدخلوا يخرجوا. هذه هي. ترحب بك الجنة. الزول وتما الزول، مرحبا يسم أميمي، الزول مرحبا يسم. صحيت لاباس مكتسيلير وقيلا الساكي خدم الساكي تخدم سميتها كنت وراك المولود. وكنا الساكي ذاك يخدم ميدا نروح هكا سميتها كاثنو كيحاربين ولا يكون هو الساكي ثانميرت اشو المولود، المولود هذا في المولود. وكنا الساكي ميد الجمعة هاد الحوا بريدة بريدة يحاربين تفرفير نقولني مولود يظلي. okay وكني puisque يظلي غران ور شيتو صافي. وكني سكيد ال week-end صافي ثمدي ثكا السهرة نوك لانو كذا يسهر نوك puisque تروحونا ورش l'école زكا صافي ça va. صافي يكون وذين تساعد دامت الصحة والهنا نقول. كاش طمينة تخدم الطمينة. كاش طمينة تخدم الطمينة. بس بصح وقرنا ورش، وقرنا ورش الساكي. الساكي وين يروح نوك la visite. وكذا ذاك وغير نكان شوية زيك توراكا كل ما نسنقص ونكان شوية زيك puisque ما تروحو نصبح على l'école نتنكر زيك يبا والله فيك ولا puisque مازال انا سوايع امو نبذوني نكان راه يصعب فلانا تبدل العادة. نويل في السهرات طمينة صحتك طمينة تخدم الطمينة همالة. bienvenue سام، سام سام ديكو. يا سمحي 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 لي ما شتك سام ديكو. au même temps même ما عطيت لكمش المفتاح ميمي، ما عطيتلكش مفتاح. والله ما فقتش على بالك، والله ما نسيت كاع. même واسمو الهلال كبير اليوم كما يقولوا full moon اليوم. كمل كمل واسمو كيف يقولوا لها بالعربية أقور. يكمل وأقور معليش. والله تسو والله يمكن يحمل غلا couleur bleue ياكي puisque تبان داك ما تخدم ال live يبان يعني الكتيبة باش يجي سهل باش تقراي. ميمي سلام وعليكم السلام. ميمي قالت لك القمر voilà القمر. ايه كمل القمر او هذاك هو، هذاك هو القمر. ها هذه ماشي تريسيتي، هذيك تريسيتي هذاك القمر. ما يبانش مليح puisque كاين واسمو. مرحبا بك سام ديكو، واش راكي لاباس عليك؟ يعطيك الصحة على الزيارة. جوزتي المولود مليح؟ flower flower هاي تبعتي لي برك flower. سام ديكو nice nice les vidéos تاعك هايلين décoration كاع يا اختي. ما نقدروش نشرو، ما عندناش لي تاع حنا غير يعجبونا الدوزان هادوك décoration، هادوك الدوزان تاع الكوزينة كاع، mais بصح ما نقدروش. الحمد لله ميمي سنديكو. الحمد لله مينا، الحمد لله. I love flower. yeah صح، حتى انا نحب ال flower، نحبهم هايلين. مليح الواحد يرتاح نفسيا كي يشوف الحوايج هادوك. انا الدوزان هادوك تاع الكوزينة et tout كي يضيق خاطري نروح نخرج الحوانت ندور نشوفهم وخلاص ونمسهم، نجوز يدي عليهم خلاص، نخليهم نقولهم قعدوا غير هنا. والله ما عنديش لي تاع انايا هنا في اوروبا الديور تاعنا صغار، غير اللي عنده الدار كبيرة. بصح والله des fois تشري حاجة وتملي منها، غير واسمو كي تكون عندك حاجة في الدار تمليها، زعما تحبي دائما حاجة جديدة. تضحكي تضحكي صنديق هاي تضحك عليا، صح ولا لا مينا؟ concept إنم يلها، concept إنم يلها. okay صحيت صح. ايه okay والله داكي قلونداني خمنا ذي مشطاح ذي كوزيني et tout قيس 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 كان يتسكن، ما يعطوش الدار هكذا تكون شوية، يقيسو كلش، قيس تاع المطرح هذاك والكابد هذاك، هذا ما كان، ولا تحطي البيرو الصغير، هذا ما كان. هذه هي. السكن تاني، السكن في بريطانيا بزاف غالي. الديور باش تشريهم غاليين وباش تكري تاني غاليين. حنا problème الواحد يشري الدار ومن بعد mais quand même لازم يخلص council tax على الدار هذيك، كل شهر يعطي 1,100,000، 1,200,000 تاع ما على باليش ولا يقولوا لها VAT en français ولا كيفاه. même في باري ميمي كل شيء غالي. okay ايه غاليين واسمو ديور، غير كي تشري برا برا واسمو في القرية هكذا بعيدة على زعما la ville، ارخص شوية. بصح انا نحن جيت من البلاد من القرية نروح نسكن لهم في القرية تاني، كلش بعيد. نعم مينا في بي فياتي فياتي فيايتي فيايتي، هاي يقولوا لها فيايتي. okay إيه احنا هنا دار دارك ولا ما تشي دارك تخلصي عليه. عندك زوج كوزينات، عندك زوج بيوت، تخلصي عليهم زعما 1,200,000، 1,200,000 تاع هنا، ولا عندك 3 يزيدوا لها 100,000 ولا 50 ما على باليش. زيدي البيوتات وزيدي يزيدوا دراهم عليه. 1,100,000، 200، 300، كل واحد بزاف. وما يعني الدار دارك شريتيه وخلاص، mais council tax تخلصيها، تخلصي التراب هذاك اللي حط الدار هذاك تاعك اللي حاط اللي قاعد عليها دارك كما يقولوا. الارض هذيك قالوا لك هنا حتى زعما تعيشي 100 سنة في الدار هذاك باش يولي تاعك زعما officiel، كلش تاعك même التراب هذاك. بزاف الله يكون في العون. آي آي آي. استنى تقول امين ميمي. انا راني فكونس في الجزائر، انا راني فكونس في الجزائر. وشنو هادي فكونس؟ فكونس فكونس. قريب نرجع إيطاليا vacances. أنا راني في vacances في الجزائر. ساكنة في إيطاليا. ça va. وتما في إيطاليا يعطوا ديور كبار ولا صغار؟ vacances خلاص قريت هادوكا. في ألمانيا الدار تاعهم كبار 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 على اللي تاوعنا. Vacanze ديال ديال كبار. شتي ألمانيا تاني كبار والكرا عندهم رخيص par rapport حنا هنا. يعني شت انا واسمو نهار رحنا لواحد la famille تما عنده كيف كيف كيما انايا، بصح الكرا رخيص وداخل زعما كاين اللي تاع الداخل و couloir هذاك كبير واسمو ال rent تاعو الكرا تاعو par rapport حنا هما رخص رخيص علينا ويعاونوهم تما، يعاونوهم في الألمان خير خير من هنا عندنا. هنا ديار كبار عندكم الحمد لله. مليح. هكذا الدنيا. واسمو سامديكو شت العرض تاعك الأخير شتو على باليش ما ولا حطيتي واحد آخر ولا لا. أنا عايشة في دار ماني ما نخلصش والو. ها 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 جداتي يعني بصحتك يا سيدي. انت عايشة باطل همالة يساعدك. ما تلحل ما تلحل ما تلحقلكش الفاكتورة. صعيبة باش نقولها. يساعدك يساعدك. ها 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 هاي نهبط ب30 بصمة زكارة. شكون هي؟ ها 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 هي ها ها. شكون هذا معايا؟ يعطيك الصحة على البصمات. إن شاء الله ما يروحوش. البصمة تاعك تاع الساعة ولا تاع 14 دقيقة؟ شكون معايا؟ ها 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 جا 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 جا. من معي؟ انت حساب ولا قناة؟ جا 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 جا. هذه هي. يا سعدك لا ميمي. ميمي moi انت يا ساكنة باطل. حنا تريسيتي تلحق، الغاز يلحق، الكرا يلحق، كنسل الطاكسي يلحق. واش حاجة واحدة أخرى. سنا شحال الفاكتورات اللي عندنا؟ الكرا، كنسل طاكس، الغاز، تريسيتي، الماء، نسيت الماء، جا الماء نوض تعمر جا الماء والله نسيت الماء. هادو 5. ومن بعد تزيدي تاع الطونوبيل، هذا حساب. OK. ومن بعد تزيدي كثير خيرك يا مول الحسابات. شكرا يا مول الحسابات. غا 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 جاب لي ربي نقراوها غا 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 غا. هادو 5 تاع الدار، تزيدي من بعد تاع الطونوبيل، l'assurance، route tax، l'assurance route tax، l'assurance route tax، ايموتي service، غا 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 غا. راه يطلع. راه يطلعهم. يعطيك الصحة. OK، طونوبيل برك عندها l'assurance، road tax، l'assurance، road tax، l'assurance، road tax، ومن بعد تزيد لها service MOT، جاب لها بي 4 برك. في ميزان حسناتك خويا، يعطيك الصحة. غا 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 هق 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 باقي هق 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 8. صحيت، يعطيك الصحة. هذه هي l'assurance كل شهر، road tax، تحبي تخلصي كل 6 شهور، تحبي تخلصي في العام، كل واحد كيف يحب. même l'assurance ولا حبيتي تخلصي l'assurance تاع طونوبيل، تقدري تخلصي كل شهر ولا في العام. road tax كيف كيف. يبقى MOT service هذاك مرة في العام. السوسم مدن سلان كل شيء. ها ها ها. ايه فكي هادي اهدر في فاكتورين نداك شحال شو شحال تخلص اي تاكسي، افو تاكسي شو تخلص نقوخم في فاكتورين. وكيت شيهاب غربي، مرحبا يسك الزول، مرحبا يسك هاب 45. يعطيك الصحة، يعطيك الصحة شهاب، مرحبا بك. نخدم سوسم ها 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 نيخم نيغم سوسم. OK شهاب غربيتان ميمي اولاش وغيليف أزل شهاب، مرحبا يسك. هذه هي سميت معيشة في لندن. هذه هي. 11 شهاب، شكرا، يعطيك الصحة ميمي. أزول أجمع أزول شهاب يتعاوننا يسلينا البصمات. صحيت تنمية 13. هسي حارز ربي. B 43. كنا نستخدمو vitamine B، vitamine C، vitamine H، فيتامينات. يعطيك الصحة. هذه هي السكيد المولود ذاك كنا خدمني حربيا، كاتني حربيا. ايزي ايزي 13 يلها. مي مش فيها ما تخدم ميني ال live نخاطي تزيد خدم ال live مش فيها والله مش فيها. لا بنت الجزائر وين اذا شفيها انت كنتي واعي ما تخدم لايفات. انا غتبض بلاش انا كاين ميمي الجي ميمي. حبسغ ال live سي اسقاس اي يعدن. اي والله بصح ولا كايني قليح بدي غادا نحبسها توا normalement تخدم كان كي يوتيكت قوس الجمعة كمسة بالك يوتيكت. كنت غايبة من عام ونص. OK صافي انا غنفضل la chaîne كاين تكفيض تكفيض السوايع نينا مازال ولا نكون عيا غيسميس اللايفات هاكي يعني ما تصفى غا كتغي ما تسوي غير شاكي هاد فتحة كذا ميس كفيغ. OK سوايع كفانت صافي. قالكم ثوراق الشرط الرابع زعما الشرط الرابع. أنا عاد بالضبط الشرط الرابع أنا الشرط الثالث. يعطيك الصحة شهاب 16 like 47 كي 17 like صحيت. ترى ميمي يقلك قويس 3 نا قويس 4 الشرط الرابع ولا الشرط الثالث؟ واش اللي غير سكواسة اي mais معنا ما الا ثبض صافي ما باش انا كاين ولات تفاعلت خلاص صافي ما عندكش. ضيق الوقت كان ايه mais quand même ما الا صعيب les vidéos لها انت مرة مرة تقيض يونو فيديو اي غير خاطي ساعات ضيق الوقت ولا كاين اللي ساعات ضيق الوقت mais معنا mais ولا هكا زعما تسالي شوية شوية مرة مرة تعاون les vidéos اي غير خاطي. نبدا تدوك ستمسخير حمل الطبيعة طاس اي غافوطي الطبيعة ستراتني بالك ملحون صورة الطبيعة ولا كاينو فيه ثماينو وين الزريغة هكا يعجبني الكاميرا تيد سارسة وخلاص. like 20 با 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 تنمرت تنمرت شهاب. بيك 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 تنمرت في الله تنمرت تنمرت ميمي شهاب غربي. قورني ديفانا بديت يفتخ نعرف غمي ثاغوث. سمانية كي حوس غايك هاد فتحة تمديتا كي الجمعة بالك تغال غتفتحها على الجمعة كان ما إلا فغاني غير يبعد أنا الحاجة تعجبني بالك تفتح ال live سينا نعمل القيمة كان نخدم les vidéos c'est tout dégoûté بزاف. هذا الحق. الله يبعد تسعة الشوال الشوال ما إلا زيرا ما إلا تخلض لا قديمة تسيلي البعيد بوينات تحويسات تخدم المشاكل تخرب العباد. هكا انا كل يوم هو يتناقض هو يقرا وكتشمار وكتشمار هو ça me dérange كاين ياكا وين نوغنيك دوير كاين شو يتخدم كاين وايد هوا الهيري الهيرة ناو كلي كثنفات واش وين يلهان normalement زرير. والله كرم كرهغثن. ايوا كنتي بعدا ستيلا وين نفاض هذا كان شوية الخيط دفض وين نوع وين نوع وتروحو يا هو كاين ندوة يسد ça me dérange ايمان ça va pas كاين ساده في منك غير الخيط كل يوم ديتو نحس نبقى يندي ناس قموشيس في حسب سيدي ربي ماشي ذا كاينه. صحيت شهاب لايك 26 صحيت يعطيك الصحة ذيك أنا. ما ما ثوا ذاك ليطالي خدم اللايفات سكبرا ولا كما فاض خدم على ال live سكبرا تجا غادي يلحو كان هكا الكاميرا تلحو وين يبغى ديكشم ما ديكشم بلا ما هضره. OK مي تصير الساعة غلقيت. نحوس نخدم شات les vidéos كاين هناك. عندها OK عندها ثلاث كثيزي وزوت لا ميمي 28 صحيت تعطيك الصحة. les vidéos يلهان ماشي les vidéos يلهان ذي فيهم بركة. أعمار عريبي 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 أعمار عريبي كي ال دو زيرو زيرو وكاين ذاك لا لا في الجزائر العاصمة. OK وكي أمر عربي عربي عرب عرب وليت كنمد الحساب أميمي نقول تليفون واير سوي سوالي زغا من شهاب واكي تم داك شهاب أبو شهاب الغربي بصمة الأخيرة رقم 30. أعطيك الصحة هذا حساب. أعطيك الصحة شهاب كيف ربي كي حزار براوي كي سيو ضرب بغي بوريك. ان شاء الله رقي منو تروحو نار ساكي تصوض كانت ساعة حبسة باش تروحو نار. حاجة تكتني عدن ولا روحن. أما يحبسها اللايف ني وفيها تسكف نوكلي كتنطون. في ميزان حسناتك أخي شهاب. قالت ميمي. يعطيك الصحة. أبو شهاب الغربي البصمات بابوني مرة هذه ما يروحوش. okay صحيت. دات abonner بيهم. okay تم عندك خويا شهاب، من بعد نخلي لك تعليق. هاي دخلت عندك ميمي. ابو شهاب ما على باليش ولا تعرف، ما تعرفش تهدر تعرف بغي غدا سيلفر ني وين سويس خدمنا كان ميزري غير نود نوداغ تابوني بيهم. okay تم عندك خويا شهاب، من بعد نخلي لك تعليق. نكيني دشاوي الزلف اللون. okay الزل فلاك يهملا نكالا مي تهدر شوية قبايلي ذا قبايلي دشاوي نكيني دشاوي الشاوي تاعنا. مرحبا سي الشاويين تبعو مثلا صحيت أزولك مشاوي. خدم آري سس سيرف وذي أرا خدم آري كتبيتي تصروميت ماذا كتبيتي تصروميت وذي أرا الزول شهاب. كتبيتي تصروميت هكا وكي تكتب هكا اللي كتبتو خدم آري سيرف ينام ويلهيارا. يعني بمعنى خاطر لان وكذني الهان لان ماشي كيف كيف كل يوم الناس لان ويكذ زعما ما تخدم ضيس ندو من ولا نويض خاطي. ما تخدميش بالسيرفي ماهوش مليح للقناة. okay non زعما انا قلت باش نعاون به الاخرين اللي زعما يحبوا سوايع، اللي يحبوا les abonnés. شهاب ها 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 انا ترجمت لها. ميمي ابو شهاب الغربي ميمي برافو. حتى انا فهمتها بصح ما فهمت برك شو تخدم انا serveur وذا وإذا يلهي أرى. أفهمت شوية نفهم الشاوية. لا الشاوية تيدي كتاب أخدم أنا سي سير بي ويلهي ويلهي راه ممكن نقرا هكا تسايم كيف كيف ويلهي راه خدمة السيرفر ويلهي راه ممكن نقرا ولا كيس كيف كيف. ايه تشاويت نو كنا نفهم فهم. كيف كيف صح. هكا هكا عمي، هكا ميمي. أبو شهاب الغربي، حققتي 10 دولار ولا مازال؟ أنا درت خلصت الشرط هذاك، الشرط الأول، الثاني، الثالث، 10 دولار كملتهم. راني نخدم في الشرط الرابع. الشرط الرابع اللي راني اجتهد. من بعد شوية نخلي لك تعليق شهاب. راني في الرابع باش نجمع اسمي 70 دولار ولا 80 دولار. حنا هنا في 60 pound، 60 pound، 60,000. ما على باليش كاع شحال وصلوا. واش يهب الشرط 70 دولار، إيه 70 دولار في واسمو تاع ماريكان، بصح 60,000 تاعنا حنا. في لندن 70,000. عجل كاين la différence، دولار مع واسمو الدولار اللي واسمو رخيص على ال pound. مليح. وانتي ميمي كملتي ال10 دولار تاعك؟ درتي الشرط الثالث؟ لازم حفلات ومشاهدات حقيقية، وخاصة متابعينك حاجة الجزائر. لو متابعينك حاجة الجزائر أو super chat. حفلات خلاص كنت ندير تلت مرات في واسمو في السمانة. دوكا راني ندير، نولي ندير غير مرة برك، ندير غير مرة في السمانة. وكي تجيني في راسي نحل ال live. وكيما لقيتها شوية سماطة، غير كي كانوا يقولوا لي حلي حلي، اللي حليت واسمو حفلات وما عييت منهم. ماشي عييتها، كون حابة لو كان زعما يدخلوا الناس قاع يقصروا et tout مليحة، بصح هكذا كي نقعد هكذا ما كاش اللي يدخل، ça me dérange. خارج الجزائر ياها. كاين اللي عطاو لي super chat كاع، كاين اللي عطاو لي، بصح مازال ما لحقش. انا قناتي نجوز بيها الوقت برك، كي تعجبني حاجة نحطها الفيديو. اي بصح ولا راهي طالعة كملي وما تجيبي شوية دراهم منها. لا لا لا، حتى راجلي عنده قناة تاعو. OK حطيها لنا نابونيو عندها عنده. لازم متابعين خارج القطر، قطر، الجزائر، وخاصة الفلبين والهند. ايه فلبين الهند كاين عندي. فلبين ماشي non، فلبين non. واش ندير بدراهم؟ ها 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 ها. اه واش ديري؟ خلاص عاد انت عندك اللي يخلص لك الكرا، انا ما عنديش. نعيمة للطبخ، السلام عليكم، مرحبا بك نعيمة، مرحبا العسلامة. اي هي ال fox، ثا ال fox ثماينو. اي شحال نتقوذ ثان نخاف les fox، خفت يصدم عليا. ملكة cuisine berbère، أزول، مرحبا يسم أزول. ناعمة عطيت لك مفتاح، نزيد نعطي لك ملكة. أزول مرحبا يسكن، السلامة نعيمة. أزول عزيز، أزول مرحبا يسم، مرحبا يسكنت. ça va مكتيلي؟ واش راكي نعيمة؟ لاباس عليك نعيمة؟ وقيلة لي دخلت عندك مقبيلة ياك؟ إلها يسلمك نعيمة، شكرا اختي. ياك وقيلة لي دخلت عندك مقبيلة ياك نعيمة؟ للطبخ تاع بلجيكا وقيلة. روحي المنتدى تاعي تلقاي قناة راجلي اسمه مستر اوريكا. OK منتدى ان شاء الله ندخل من بعد. نعيمة انا راني عندك، ايه انا على بالي عندك، جابلتي ربي انتي اللي درتي الحفل مقبيلة ياك؟ دخلت عندك تاع بلجيكا وقيلة. مرحبا بك نعيمة. دخلوا دخلوا لبعضكم اللي ما عند ولا ما عندكمش. ميمي نعيمة قالت لك هاي ميمي. ميمي مرحبا بك. مالك مالك ولا مليكة؟ ملك ملك berbère. هذه تقبيليت مما ميمي تقبيليت قبيلية عاصمية. مرحبا بك مالك. تم عندك نعيمة، بعدين نخلي لك تعليق. هاي دخلت عندك نعيمة ميمي. شكرا على القهوة. اخ على القهوة هذيك، قهوة بالحليب. زعما نقصت قهوة بالحليب، كنت وليت نشرب غير صباح والعشية لا. دوك مع العشية ولا ما شربتهاش تاني وليت ليها ريحة تاع القهوة، ما حبيتش واسمو تروح من راسي. كي نشم القهوة نموت، لازم نشربها. ربي يحفظك خويا شهاب. ميمي Alger نعيمة ميرسي ميمي. او شهاب الفوق ولا حبيتو تدخلوا عنده، دخلوا عند شهاب ابو شهاب غربي، دخلوا عنده. مليكة دخلي عند شهاب. مالك يحقا cuisine berbère دخلي عند شهاب، راهو هنا ابو شهاب الغربي. نعيمة دخلي عند ابو شهاب الغربي، دخلوا عندكم عنده. بصح خويا شهاب ما تخليش ايموجي عندي، ما تخليش ايموجي عندي. قالت لك نعيمة شهاب تفضل عندي، دخلي عنده هو راهو خدام. ميرسي ميمي. شهاب راهو يطلع في البصمات، دخلي عندي عنده انتيا وخلي له التعليق و عزيزي خدام. شاوية مصطيف يعطيك مرحبا بك. شهاب تم عندك من حفلة الرشدي الزعيم. OK دخلت déjà عندك. شاوية مرحبا بك. الزول فلام السلام عليكم. أبو شهاب ميمي شلالات نتاع المياه منظر من بداية رائع. ايه مالا هذيك مالا اللي شتو مقبيلة ياك نعيمة؟ هذاك الفيديو تاعك تخلطت. كاين وحده نعيمه تاني شت درت لها مشاهدات اليوم. OK، حتى انايا شتو. السلام عليكم ابو شلالات، حفل موفق ان شاء الله. يعطيك الصحة، يعطيكم الصحة الشاوية. عندنا زوج شاويين هنا. ميمي وعليكم السلام، ربي ينورك خويا شهاب. ميمي الشاوية ترحب بك الجنة حبيبتي. شهاب جات اختي الشاوية، رحبوا بها، رحبوا بالشاوية. قلت لك عندنا زوج شاويين هنا. الزول فلاون التعزيز الزول، مرحبا يسم. سطيفية مرحبا. شكون سطيفية؟ الشاوية في سطيف. OK، ترحب بك الجنة. انتيا شديتي زوج بلايص. عمي بو شهاب، الشاوية ترحب بك الجنة. ميمي يا الشاوية قالت لك أحلى بصمة أختي، أحلى بصمة. بصبصوني بصمة قبيلية. أنا درت les crêpes، مازال ما دخلتيش les crêpes. OK، لا لا، انا كي قال لك شلالات هادوك صافي، انا شفت فيديو تاع شلالات اليوم. والله من الصباح وانا كنت ندير مشاهدات مشاهدات للناس، بصح جاب لي ربي ما انتيا كنت شفت لك. تحياتي لكل الحضور. اسم الشاوية والله ندخل له مالا. تحياتي متبادلة أختي ميمي، قالت لك الله يسلمك أختي ميمي الشاوية. ندخل عندكم هادو اللي راهم هنا، نزيد ندخل عندكم كاع باش make sure باللي نعيمة ماشي أنا. OK، والله ما عنديش تليفون واحد آخر اليوم معايا، واسمو هذا، بس نطل نشوف ولا انتيا اللي درت لك مشاهدات اليوم. اليوم درت بزاف مشاهدات. نحاول نجوز عندكم كاع باش moi حاجة. des fois المشكلة تاعي كي ندخل الحفلة تاع واحد نقعد تما. واش راكي اختي مينا؟ راني لاباس، راني عييت دوكا من اللايفات هادو. انا حابة نحل غير مرة في السمانة، ومرة مرة ولا جاتني هكذا في راسي ولا راه خرجت هكذا ندير live من تما، ولا نخليها برك هكذاك فيديوهات خلاص. اما انا ça va ça va ça va. يا يتعبوا لايفات. لا لا، des fois ملاح، زعما كي يدخلوا الناس هكذا يقصروا يتو ملاح، بصح des fois كي تحلي هكذا ما كاش اللي يدخل، يعني ال moral يولي zéro. اختي شاوية، هل اتصل سامي بالخط؟ خرجت من الحفل او قال لي نتصل به. هيا قال لك الشاوية هل اتصل سم سم بالخط؟ خرجت من الحفل او قال لي نتصل به. ديري مرة في السمانة تريحي. ايه مرة، دوك ديسيديت ندير كل جمعة هكذا الساعة هادي ان شاء الله، يكون حفل موفق ومليح. لا عمي ابو شهاب قالت لك لا شاوية شهاب نرجع نحبط ونرجع. OK صحيت شهاب، يعطيك الصحة، مرحبا بك. كريمة مرحبا يسم الزول، مرحبا يسم. السلام عليكم، جمعة مباركة. شكرا، مرحبا بك كريمة. قا شوية عمي أبو شهاب من الخير، واحد ما حب يعاونني باش يعاونوك وشوية باش. عتيقة kitchen، مطبخ عتيقة، السلام عليكم ورحمة الله وتعالى وبركاته. كيف حالك؟ راني لاباس، راني لاباس يا البسباس، راني لاباس، راني لاباس. وانت يا واش راكي؟ كيف حوالك؟ شوية لا عمي أبو شهاب خليه. عتيقة تحياتي أختي كريمة. يا مية الشوية في السطيف، تحياتي أختي كريمة. أهلين الشوية، والله توحشتك، هاي توحشاتك كريمة. كريمة منورة أختي، واش راكي؟ شوية عتيقة منورة حبيبتي. شوية مصطيف ده ده ديزاد حبيتي اللي عاونك كي كاين كمال. ايه ما على باليش باش حابة الشاوية. جاب لي ربي تفعلت القناة تاعك. عتيقة أهلين، أيا إن شاء الله أختي. نعيمة اللي تبغى تحياتي أختي كريمة. الشاوية كريمة حبيبتي، أنا تاني توحشتك. نعيمة آتي آتيا آتيا، ما فهمتهاش هادي واسمها. الشاوية لا مازالوا. وعتيقة قالت لك أبو شهاب تحياتي. شهاب خرج يقول لي الشاوية واش من المساعدة اللي حبيتي؟ وين راكي في القناة تاعك؟ مازال في الشرط الأول ولا الثاني؟ الأول روحي لرشدي، الثاني روحي لكمال، والبصمة راهو شهاب هنا، ورشدي طلع في البصمة الثاني. ديري ال live طلع خفيفة شوية، ديري ال live طلع خفيف شوية. تهضري مع الشاوية. الشاوية تعرفي كمال، تعرفوا. مطبخ عتيقة إلهما صلي وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. شوية عندي مشكل في ال AdSense. OK مازال ما وصلش ولا كيفاه؟ نعيمة مرحبا. قالت لك كريمة مرحبا بك. شوية إن شاء الله حبيبتي كريمة. ها مازالني ما والفتش مسؤولية الدار والقرية. OK انتي تزوجتي من مدينة للقرية، لازم مجهود. أكيد كمال يميت الشوية، أكيد كمال مصلص القوة العظمى. الشوية عليه أفضل الصلاة والسلام. عاد ناعمة قالت لك شوية كمال فعل فعالك AdSense ويخدم كل شيء. لا بالك ما لحق لهاش ال AdSense تاعها ولا كيفاش، واش ال problème تاعها. الشاوية غدوة ما كانش رقابة، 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 ما كانش رقبة، الرقبة. ها ها ها. شوية لا القرية يعني الدراسة. OK القراية. مازال كي تقراي. OK أبو شهاب الشاوية ما تقلقيش، قبل نهاية الأسبوع لازم المشكل هذا تحل. إذا تحاتمت روح له نجيبو للصيف. OK هاو اسمه شهاب حلل حل نحالك المشكلة هذه، فراها لك كما يقول. مرحبا كريمة شوية. أيا كريمة بصح عندي تعب كبير. Bien sûr كي تقراي كاين تعب. أهلا شهاب من كريمة شوية. ها عمي أبو شهاب ضحكتني ماشي بالسيف. كريمة الشاوية ربي معك. ان شاء الله حبيبتي كريمة. شهاب بالدرع، والله غير بالدرع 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 بالدرع. كريمة قتلك شهاب واش راك؟ كريمة منورة اختي من شهاب. ها لا عمي ابو شهاب ما تقلقش روحك، بالك شاف فيها ربي خير. بنورك شهاب من كريمة. صافي ادسنس تاعك بطا باش يجي والشاوية. شهاب قالك شاوية نقي في ربي، نقي في ربي. أولا عندك خوك أو راجلك ما تخافيش. هيا هيا عندك شهاب يساعدك. شاوية قالت نعم بالله عمي ابو شهاب بارك الله فيك، الحمد لله. الخط العربي. السلام عليكم، السلام عليكم، مرحبا بك الخط العربي. لا أول مرة تدخل عندي ياك. الخط العربي حفل موفق، مرحبا بالجميع. مرحبا بك الخط العربي، أهلين وسهلين. ترحب بك الجنة أختي مينا. الخط العربي نعطي لك الخط. الخط خويا راك هنا، راني حيط ما حبتش أعز ولكن نعاونك نجيبو. الخط العربي زوج اختي مينا، زوج اختي راكو فاميلي صافي. هو حساب ولا ترحب بك الجنة اختي مولة الحفل. يعطيك الصحة، مرحبا بك. حساب ولا قناة خط العربي؟ شاوية حساب ولا قناة؟ لا عمي خطي خطي خطيك، لا عمي خطيك. خط العربي انت حساب ولا قناة؟ زوجي زوجي. خليه براحته، بالك عنده ظروف. انا قانا. OK، والله نسيت ناوي نعطيلك مفتاح. هاو المفتاح عندك، مرحبا بك. والله غير دير حال قالمة قريبة، ما تقلقش روحك. قالك شهاب ما تقلقش روحك. شوية عمي ابو شهاب عادي، راهو يجيب ربي الناس تعاون في سبيل الله. OK، OK، شحال راكم هنا؟ مرحبا بالجميع، مرحبا بالخط العربي، مرحبا بشهاب الشاوية. يعطيكم الصحة اللي قعدتوا معايا. ترحب بك الجنة ونعمتها، اللهم آمين إن شاء الله. شحال راهي الساعة عندكم اختي مينا؟ راهي الساعة 46، 9:46، كيف كيف الساعة مع الجزائر. وقيل غدوة تبدل الساعة 28 أكتوبر. البارح 28 نهار الحد وقيلة تبدل الساعة، نولو الساعة بيناتنا. شحال راهي الساعة؟ ها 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 راكي في البلاد ولا؟ لا لا، ما رانيش في البلاد، راني في لندن الشاوية، ماشي في البلاد، في بلاد الناس، في الغربة. أنا في بلاد الناس. ايه واه واه واه، انا في بلاد الناس، ضياف ضياف الله، ضياف بلاد الناس. شوية أنا نحسب تكون، لا لا مازال. حنا في موسم أفريل، ملي يدخل الربيع حنا الساعة كيف كيف، الربيع والصيف كيف كيف الساعة مع الجزائر. دوك واقيلا نهار الحد هادي تتبدل، تولي الساعة ماشي كيف كيف الساعة بيناتنا. الغربة صعيبة. ربي يقدرك اختي مينا، ان شاء الله ان شاء الله ربي معانا وخلاص. القدام شوية شوية، بصح الجداد هادو صعيبة عليهم، والله صعيبة مساكن. الشتا سبحان الله. هذه هي. قالت لك مينا توحشتي البلاد ولا لا؟ تهنيتي؟ ايه من الجهة غادي دوك باش تقولي تهنيتي تو تقول وسو في زوج مرة تقولي تهنيت، مرة تقولي ماشي مليحة. حنا أصحاب الغربة ما شدينا هنا، ما شدينا البلاد، شغل ما عندناش عنوان، فهمتي؟ أنا سمينا روحنا عايشين في الغربة، بصح الغربة هادي ماشي تاعنا، البلاصة هادي ماشي تاعنا. يغيدك عمرك حاجة ماشي مليحة تخدمي في بلاد الناس، تخدمي لهم. كي تشوفي بلادك ماشي مخدومة، ماشي مليحة، وبالمشاكل هادو كاع، تقولي علاه ماشي، لو كان خدمت لبلادي خير. بصح كيما يقولوا كل واحد وين رماه سيدي ربي، وين يجيب العيش تاعو. صح بلادنا خصتها بزاف حوايج ناقصين، بصح بلادنا نحبوها من عند ربي. ايه تروحي وين حبيتي، بصح بلادك ودارك والدشرة تاعك والحومة تاعك القرية تاعك، هادي واسمو ما كاش حاجة اللي تبدلي بها، ما تتبدلش الحاجات هادو كاع. صح مينا الله يبارك عليك، عجبتيني كيفاه تخمي. يا انا شخصيا ما نقدرش نتغرب. ايه ça dépend واش الحالة اللي راكي عايشة فيها، ولا لاباس عليك. واحد لاباس عليه بلادو خير، عجل كي يروح يبدل البلاد يعاود zéro. أنا كاين واحد من القرية تاعي جا هنا زعما قال ندير تاويل، ندير business et tout، زعما حب يعيش هنا. وبعد كي جا لقى روحو ما كاش، زعما déjà permis الكواغط ما كاش، وما يعطولوش زعما باش يحل business تاعو et tout، ما يعطولوش كواغط. صعيب، صعيبة هذيك باش يبدا zéro. ما حبش ولا البلاد، قال لي قال لك عندي كلش تما باش نعيش، علاه نروح نتمرمد انا باش نخدم في ال restaurant نغسل الماعن، ولا نروح نخدم كاش خدمة en plus بلا كواغط. ماشي اللي عنده كيف يعيش في البلاد، اللي عنده دراهم الدار et tout بلادو خير. أنا من باتنا وتزوج في السطيف، بصح كنت نحس روحي غريبة. صح صح، العوم الأولين نظل نبكي. ايه صح، كي تبدلي بلاصة en plus دوك انتيا الشاوية، ومن بعد وليتي للسطيف، والسطيف تاني يهضروا، كاين قبايل تما وكاين العرب اللي يهضروا بالعربية et tout، تجيك شوية كيما الغربة تاني، الغربة في بلادك. صح كل واحد واش تحتم عليه في الدنيا هذه. يا كاين القبايل ايه واسمو في سطيف، سطيف كاين بني وثيلان هذوك قبايل يهضروا بالقبايلية et tout، عندهم تقاليد تاعهم. انا شفت برك بلاصة هذيك بني وثيلان عندهم ديور هذوك قدام كيما بكري، ما على باليش ولا مازالهم ولا الزلزال طيحهم كاع. كل ولاية وعادتها وتقاليدها. سطيف تاني هايلة، normalement جاب لي ربي سطيف خير من باتنا ولا لا؟ جاب لي ربي سطيف قالوا لك يعني خدموا كما يقولوا خدموا بلادهم، خدامين تما الحالة et tout زعما شابة. يهباني وثيلان قبايل. بس كاين وحدة صاحبتي هنا من بني وثيلان تهدر قبايلية très bien. ها ها مينا ما كانش زلزال. لا لا ماشي دوكا، شحال عندها بزاف، ماشي زلزال دوكا، لا لا. زلزال هذاك اللي فات علينا نسيت واش كاين، هذاك بتاع بجاية وقيلا العام اللي فات. هيا سطيف هايلة مخدومة تهبل. هكذا قالوا لنا، انا ما رحتش بصح قالوا لي شابة. même كيما بجاية تاني قالوا لي شابة مخدومة خير من بلايص واحدة أخرى، anyway هكذا يقولوا. وسطيف قالوا لك يعني مليحة، بصح أنا نتوحش باتنا، تربيت وكبرت فيها. توحشي صغرك، كي تفكري صغرك تحبي تروحي للبلايص هذيك وين كبرتي وين لعبتي، كاع عندنا هادي. au moins نتيا راكي في بلادك بالطونوبيل برك تحبطي، فهمتي؟ حنا لازمنا ال billet. كنت نسقسي على billet باش نحبط البلاد، قالوا لي 500,000 باش تحبطي البلاد، 500 تاع هنا ماشي تاع البلاد. هيا بجاية شابة بصح كل عام يحرقوها. اشتيه هاد العام ساكن والله ما خلاو فيهم والو، الله يرحم اللي ماتوا ويصبر مواليهم. هذه هي. سليم الجي، السلام عليكم، مرحبا بك سليم. يومية الشاوية. أيامنا أنا كبرت في الدوار، نموت على الجو تما كي نروح نريح نفسيا. صح صح، حتى حنا في البلاد هكذاك يعجبني الحال. كي حبطت في ديسمبر هذاك، حبطت في ديسمبر، حبطت في ماي، والله عجبني الحال. ما كانتش هذاك الوقت. كان واسمو سليم. تحياتنا للجميع، مرحبا بك سليم، مرحبا. جاب لي ربي دخلت عندك déjà مقبل. سليم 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 ارجي، امين يا ربي. وعليكم السلام. قتلك الشاوية صح، بلايص هادوك وين واسمو وين زدنا وكبرنا et tout عندها بنا وحدها نتوحشوها. هيا ما كانش قد البلاد والدوار، الجو ثم يريح ويرد الروح. كي يضيق خاطرك روحي دوري روحي. اما انا باش نروح لازم عليا نقطع ال billet باش نحبط. ماشي انتيا كيما انتيا الطونوبيل برك. الشاوية واش طيبتي؟ قالك سليم واش طيبتي؟ صح انا نموت على دوارنا. يا الله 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 على البتنية. غراتينا، غراتينا ولا غرانتيتا؟ طيبتيه ولا القنينة؟ غراتينا. هادي ما بانش غراتيتا ولا غنينة ولا مسكين هي. اي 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 اي. ها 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 مينا، ضرك داخل ولدي يقرا، ما نقدرش نزيد نروح حتى يدي عطلة. قرنطيطة سليم. قراتينا، قرانتينا، قلت لك قرانتينا. شوف واش كتبت، قرانتينا. ها ها ها، ها سليم يضحك عليك. قرانطيطة. ها مو قلت ساكنين. نعم نعم، ويش انا ويا هو كذاك. ها مش غرانتيتا. ايه قالت لك ماشي غرانتيتا، غراتان، غراتان. ها غراتان، غراتا، غراتا. غراتان. ايه دارت غراتا. الله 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 الله. صحتك يا سيدي، الصحة، الصحة والهنا عليك. قراقي، قراقي سليم يضحك عليك. قراقي، ربي يدوم الضحك يا رب. مينا. شكون هذا؟ سيرجون، سيرجون. شكون سيرجون؟ شاذة، شاذة، سيرجون. شوفي لي برك ولا قناة هذه سيرجون، هذه شذا، شذا. يسلمك حنونة، شكرا. سيرجو جونا، سي جونا. hello سي جونا، سي جون، hello شذا. والله ما على بالي، شوفوا لي برك ولا قناة شذا. تحيتنا. تعرفوا، تعرفوا سليم؟ أقصد ايش هذا؟ ايش هذا؟ Okay، ايش هذا؟ هذا حفل live قناة كورية واقيل. هو قناة ياك؟ شوفي لي ولا قناة ولا حساب باش نعطي له مفتاح. hello سجونا سالم، جاوبيه الشاوية. هي هو مش واسمه من الجابون، الشاوية اللي تعرف تهدر معاه. الجابون مع الشاوية كيف كيف. هي قناة. okay. مفتاحها عندك. سيرجونا، سيرجونا. hello سيرجونا، welcome to my live، thank you for coming. let's go نديماري شوية. قال لك، قال لك شهاب لازم يدخلوا تاع الكوريا، دخلوا تاع فيتنام، هاي دخلوا تاع الفيتنام. ها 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 ها. بسم الله بسم الله. هم يصلوا في الارض. ها بارك الله سيدي. أنا ديماريت يا عمي أبو شهاب يعرف، أقول يعرف لها. عبارة عن الطبخ وتعرف، عبارة عن الطبخ وتعرف. سيرجو ها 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 ها، راك تضحك وقيلا فهم، والله فهم، راهي تبكي. الزول في اللون رضوان، مرحبا بك. السلامة رضوان. سيرجونا راكي رجعتيني زرقاء. وقيل يا عمي ابو شهاب، وقيل سيرجونا هذا تاع شهاب واقيل. ها؟ Telephone, did you reply? No. No, check. وقيل شي شي. السلامة رضوان، الزول فلاك الزول. أنسون دم قران، أنسيون دم قران، أسنون دم قران تنمير. ها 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 شوية الزول. سليمة سليمة يضحك. خالتي عندك الضحكة. هايلة الله، هايلة هايلة. أنا وحدنا هنا. السلامة رضوان، لاباس عليك؟ ما ديروش المحاير اليوم، fireworks. هنا اليوم راهم يديروا fireworks هنا. خدمني حربي نساكي. Stand bus there. Stand. الله الله. راني نسوق. علاش ما درتيش البث بالعرض؟ كنت خالتي عندك ضحكة هايلة، عاوديها. من بالك طريقة، ركزي مليح. والله أنا حبست باش نقرا التعليق. مينا وين راكي رايحة درك؟ أنا رايحة للدار، انتي راكي تسوقي. علاش ما درتيش البث بالعرض أحسن؟ غير بالسوقة. ومن بعد ندير لكم، واسمو العرض تاع السوقة أحسن. من وين راكي مسفرة؟ راني داخلة للدار. أغروم بر بر ريك أن Mama, اش هاتشك دقيقة هادي دغراوي كذا كي تريد أن تقذغ تقذغ. تقذ من انت اللي راكي تسوقي؟ ايه ولا من منا؟ مينا انايا. ها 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 عدوني يضحك. انايا انايا راني نسوق سيدي. راني نسوق ندخل للدار. تفرج. واش قال لي سليم مينا ديرينا موسيقى. لا لا، من بعد واسمو ال live تاعي يروحوا من بعد. ها ماشي اغروم. طريق السلام اختي مينا الشاوية، يعطيكم صحة. طريق السلام. راني راح ندخل للدار. اسمو جبت الدراري يديروا ال sport تاعهم دوك خلصوا، راني داخلين للدار. هاي واسمو restaurant شعلة شعلة بالة. عم الناس سهرين اليوم. وحدة أخرى منا ما تبانش مليح. بس. الناس يسهروا اليوم، الجمعة ال week-end عندهم، عندنا لا عندهم. هاي هادو تاع libanais، restaurant تاع libanais هادو هايلة تعجبني. شا ولا décoration مليحة باش بالك راهم يحتفلوا بالمولد النبوي الشريف. وين تحوسوا شوية معايا من قبل ما ندخل للدار. هي هذه هذه واش قلتي؟ تصبحوا تصبحي بخير اختي مينا، نخليك في امان الله. شكرا، يعطيك الصحة الشوية، يعطيك الصحة كي قعدتي معايا، جزاك الله خير. سلمينا بصحتكم. وقيل عياو عياو عياو، شكون اللي عيا دوك؟ واسمو ايه راحوا. دوك نطفي خلاص. ça y est ça y est ça y est. استنى دوك نشوف بلاصة برك وين، واسمو وين نحبس ونكوبي ال live. خليكم برك شوية تستمتعون بهذه اللقطات وهذه المناظر. كما قالت، كما يقالوا كحلو كحلو. شوفوا بريطانيا العظمى في الليل. الليل يا ليلى. بس قالك من بصحتكم. وقيل ياو وين رحت سيرجون؟ ايه وقيلا هذيك راحت، دخلت برك راحت. ومن بعد تدخل القناة تاعها، نشوف القناة تاعها. حتى غدوة باش الفيديو تاعي يبان في القناة تاعي. غدوة ندخل عندكم. يعطيكم الصحة كاع اللي دخلوا عندي ملي بدا ال live. هاي déjà معاكم قعدت ساعة ونص. الله يبارك، فرحتوني اليوم. يعطيه الصحة شهاب اللي عاوني، جزاه الله خيرا. يعطيه الصحة، يعطيها ربي ما يتمنى. يعطيكم الصحة انتم تاني اللي قعدتوا معايا. سليم حاجي سليم. والرجح الحق عندنا. أهملا ليلة سعيدة مينا، ليلة سعيدة لك تاني سليم. يعطيك الصحة على دخولك للقناة تاعي. يعطيكم الصحة كاع اللي دخلوا عندي. وثاني مرة في اللون عند تبغون في اللم إبرة والخيط. مرحبا بك. نزيد دقيقة معاك همالة. مرحبا بك، عسلامة. أنا قريب نغلق، غنزيد معاك 2 دقايق هكذا حتى نلحق واسمو وين نحبس الطونوبيل باش واسمو نغلق ال live. مانيش حابة نشد التليفون دوك مولاش يعطولي تاني ال fine. نخلص الفاكتورة تاني ومن بعد نزيد شوية باش نغلق ال live. مرحبا بك، واش راكي؟ لاباس عليك؟ 35 صحيت، يعطيك الصحة. حفظك الله أختي. ليلة سعيدة، يعطيك الصحة. إبرة والخيط، يعطيك الصحة على الزيارة تاعك والبصمة تاعك، مردودة عليك إن شاء الله. هكا هذه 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 هذه. وفق أختي دائما وأبدا، دائما وأبدا. أي أي ربي يسطر. مسكينة مسكينة مغارتها كي راهي العجوزة هادي راهي تمشي في الطريق وتبكي. يا سيدي ربي مسكينة. هيا خساري غنشوف المرة هاديك حتى نسيت روحي، لازم نجي. هاي غيضوني مساكن مرة برا، ما بالك ما عندهاش الدار، ما عندها بالك كاش مشاكل مسكينة. يا سيدي ربي الله يعاونها، يعطي لها روح المؤمنين اللي يعاونها. نقولوا OK، يعطيكم الصحة كاع اللي دخلوا عندي. صحيت، نغلق ال live. راك ما على باليش كاين وكاين اللي راهو مازالوا هنا. يعطيك الصحة إبرة والخيط. أم سناء، يعطيك الصحة الدخلة تاعك، شكرا. وشكرا لسليم ولا مازال راك هنا، والشاوية اللي راحت، أردوان اللي راح. أعطيكم كاع الصحة واحد واحد اللي دخلوا كاع عندي، ومرة أخرى إن شاء الله. شكرا، هيا بسلامة، تصبحون على خير. هيا هيا، bonne nuit، bonne nuit، bonne nuit، good night tout le monde، bye bye. يعطيك الصحة. غير حابة واسمو نقفل ويزيدوا يدخلوا هكا. بسلامة همالة، يعطيكم الصحة. مرة أخرى إن شاء الله كي يساعدني الوقت نحل الحفلة تاني. OK، bye bye، يعطيكم الصحة كاع. Bonne nuit، bonne nuit، good night.